يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي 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 يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الثاني والتراجي رسول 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 يا وفي عهدي والدماء وحميد السائي والصيام آمين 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 يا رسول الله يا إمدادنا يا إمام الأنبياء الأمم خطيم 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 والفقيد المهدي مقترف منه بالإفلاس والآدم رحيم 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 وصلاة الله خالقنا تتغشى سيد الأمم مصطفى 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 أحمد المختار سيدنا عدد الأوراق والضيام قميل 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 كميل قميل حيوان الفضل منطقه من عظيم الفضل والكرم قريب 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 قريب